السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعين قناة تكنولوجي تك. إن شاء الله درس النهاردة هيتكلم على تصليح وصيانة الكشافات الليد. طريقة سهلة وبسيطة. لو عندك كشاف ليد زي ده حصل فيه العطل ده كده، اللمبة بتاعته بقت إضاءتها ضعيفة زي كده، إن شاء الله هقولك على طريقة تصين بيها الكشاف ده بتكلفة بسيطة جدا، وتستفيد بيه كمان لمدة شهرين 3 بدل ما تستغنى عنه. ان شاء الله هنتابع مع بعض ازاي نصلح الكشاف الليد ده، وان شاء الله اعرفكم ازاي تعرف العطل فين في الكشاف. والعطل بسيط جدا في الكشاف، بس خلينا نفك الاول المسامير بتاعه الكشاف ونرجع لكم تاني. دلوقتي فتحنا الكشاف والعطل هنا بسيط يا جماعة. لو لاحظنا هنا هنلاقي فيه لوند هنا ليد من جوه هنا محروقة، 3 لوند هنا جنب بعض. هكبر لكم الصورة عشان تشوفوها. ادي 1 2 3، 3 لوند دولت فاتحين الدايرة بتاعة الكهرباء، فبالتالي لما بنوصل كهرباء الإضاءة بتاعة الكشاف بتبقى ضعيفة. طبعا اللوند ديت يعني صعب تغييرها، بس احنا هنعمل حاجة بحيث نقفل الدايرة ديت، نخلي الكشاف يشتغل ونستفاد من الكشاف ده على الأقل 3 أو 4 شهور زيادة قدام. دلوقتي أول حاجة هنعملها هنحاول نقشر اللوند دي ونخرجها من اللوحة بتاعة الكشاف. طريقة بسيطة خالص. نحاول زي ما شفتوا كده نقشر ال3 لوند البايظين. في لنده كمان هنا بايظه. عملنا تقشير ل3 لمبات البايظين. كل اللي احنا هنعمله ان هنقفل الدايره بتاعه اللوند دي اللي هي بايظه، مش هنبدلها، هنقفلها بس هنلحمها بالقصدير. نحاول واحنا بنلحم نخلي الطرفين يمسكوا مع بعض، اللي هو الطرف السالب والموجب، بحيث ان احنا نقفل الدايره. ده بعد ما خلصنا الحام عبينا 3 لمبات اللي انا قلت عليهم في الاول، 3 ليدات. في 3 ليدات هنا كانوا محروقين، عبيناهم جزدير قفلناهم. ودلوقتي هنجرب بعد ما قفلنا نشوف
النتيجة بتاعت الكشاف اشتغل ولا لا. بسم الله. هنجرب. زي ما حضراتكم شفتوا كده الكشاف اشتغل. طبعا الإضاءة مش واضحة كويس علشان الكاميرا، بس ما شاء الله نقدر الكاميرا كده تشوف الضوء اللي فوق. حاجة جميلة جدا. ده نقدر نستفاد بيه كده لمدة 3 أو 4 شهور كمان. يا رب الفيديو يكون أعجب. لو في تعليقات على الفيديو أو على المحتوى ياريت تكتبولي عشان نتناقش مع بعض. ما شاء الله الإضاءة بتاعته قوية، بس طبعا عشان الكاميرا فالليدات مش ظاهرة أوي. إن شاء الله إن عجبك المحتوى لايك وشير وسبسكرايب. السلام عليكم.